سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. جيتكم اليوم بطاولة رمضانية متنوعة. درت لكم فيها تحلية الفراولة، درت لكم كيش بعجينة اللي تجي بزاف بنينة، ودرت لكم طاجين زيتون. تبعوا la vidéo حتى الاخير. Donc بديت معكم بالتحليه. حكمت لهنايا حبيبه تاع la fraise، كانت عندي حوالي رطل تاع la fraise، قطعتها كامل بهذه الطريقة. حكمت un bol وبديت نحط فيها لداخل، نقطعها ونحطها لداخل. Donc لهنايا باش نتحصل على le jus تاع la fraise درت ملعقة تاع سكر. هنا اذا كانت la fraise تاعكم تحبوها تجي حلوة بزاف تقدروا تروحوا حتى 2 ملاعق سكر، انا اكتفيت غير بملعقة تاع السكر. Donc نحط la fraise تاعي de côté. من جهة اخرى خذيت 3 كيسان تاع الحليب، خذيت un paquet تاع flan تاع fraise، هذا le paquet اللي نديروه في نص لتر تاع الحليب. خذيت 2 ملاعق تاع la maïzena، هنا تقدروا تروحوا حتى 2 ملاعق ونصف اذا حبيتوا le mélange تاعكم يجيكم عاقد اكثر. Donc نحركهم كيما راكم تشوفوا بال fouet بارد في بارد، ونديهم مباشرة فوق النار حتى يعقد لي الخليط تاعي. هنايا نبقى نخلط التخليط المستمر بال fouet باش ما تلصقناش la crème تاعنا. و une fois عقدت لي la crème تاعي، donc نحيها نديرها في récipient ونغطيها papier film. هنا بالنسبة لل papier film لازم يكون en contact، لازم نلصقو مليح في la crème تاعي باش ما تشكلناش la croûte ولا القشرة الفوقانيه، ونديرها في الثلاجة حتى نخليها تبرد مليح. Donc من الجهة واحدة اخرى البنات، هنا رحت les quiches. هنا بالنسبة les quiches اللي درتهم جبت لكم وصفه تاع الورشات، وصفه بزاف هايلة، la pâte تجي تذوب في الفم، même بحشو هايل اقتصادي. Donc بالنسبة la pâte واش درت؟ درت 400 غرام تاع la farine، درت 200 غرام تاع la margarine، ودرت صفار حبه بيض وشوية تاع الملح. هنا بالنسبة la pâte نبدا نرمل فيها قبل بيديا مليح قبل ما نزيد لها الماء، ندخل كامل la margarine في الفارينه. Une fois رملتها bien، donc نروح للماء. هنا بالنسبة للماء انا استعملت ولا اكتفيت غير بربع كاس تاع الماء غير باش نجمع العجينة تاعي. هنا بالنسبة للماء لازم يكون ماء بارد، ونجمع la pâte تاعي بهذه الطريقة. Donc une fois جمعت la pâte تاعي نحكم un papier film نغطي la pâte تاعنا ونخليها تريح. انا بالنسبة ل repos تاعها خليتها نصف ساعة، كانت كافيه باش تريح لي la pâte تاعي. بالنسبة للحشو لهنايا حكمت زوج حبات تاع بصل، donc قطعتهم بهذا الطريقة وبديت نذبل فيهم. هنا ما زدت لهم ni زيت ni rien du tout. Donc une fois يذبل لي البصل تاعي نزيد له زوج ملاعق تاع الزيت ونخليهم يذبالوا، نخليهم يذبالوا حتى نتحصل على اللون يكون بني غامق، والماء تاع البصل كامل ينشف لنا ولا يتبخر. Donc هنايا انا حابين نتحصلوا على بصل يكون caramélisé. Donc une fois البصل تاعي تبان لي تحصلت على لون يكون marron، في الاخير كامل نحكم 2 ملاعق تاع السكر. Donc هنايا بالك تجيكم un peu bizarre على السكر، oui هنا باش نتحصلوا على بصل caramélisé وحيمد لنا ذوق بزاف بنين في les quiches تاعنا. تقدروا pour البصل caramélisé تقدروا تستعملوه في les hamburgers، تقدروا تستعملوه في les gratins، يجي بزاف هايل. Donc une fois كملت مع البصل تاعي خليته يزيد يطيب غير شوية واحدة 2 minutes وطفيت عليه. D'un autre côté رحت هنا كانت عندي شوية تاع السلق، donc ذبلته بشوية ملح شوية تاع فلفل الكحل، وفي الاخير كي طاب زدت له شوية fromage. Donc بالنسبة لل fromage تقدروا تستغناو عليه. نروحوا لهنايا l'appareil de quiche اللي نديروها من الفوقه. Donc واش درت فيها؟ درت 200 غرام تاع la crème fraîche liquide، كريمة سائله. بالنسبة la crème fraîche تقدروا ديروا 100 غرام اذا كانت عندكم الكمية قليله. زدتلها حبه تاع البيض و fromage râpé. Donc نخلط مليح le mélange تاعي ب le fouet. Donc هذه l'appareil à quiche هي اللي تجي فوق. فوق les fonds de tarte تاعي، هي تجي كطبقه العلويه. Donc هنا حكمت les fonds de tarte تاعي كيما راكم تشوفوا، نثقب بهم بالفرشيطه، donc باش ما ينتفخوليش في le four وندخلهم le four. هنا بالنسبة la cuisson تاعهم ما تطولش، une fois نشوفهم تحمروا لي من الفوق، donc نشعل لهم من تحت، نشعل لهم من الفوق وما نطولش، واحد 5 دقائق ونطفي عليهم. Une fois طيبوا les fonds de tarte تاعي، هنا كانت راحت لي la vidéo تاع المونتاج كيفاش كملت les quiches تاوعي. Donc une fois يطيبوا لي les fonds de tarte تاعي، ندير لهم كطبقه الاولى البصل caramélisé، الطبقة الثانية ندير السلق ولا اي حشو يكون عندك، تقدروا ديروا viande hachée، تقدروا ديروا دجاج، تقدروا ديروا واش يكون متوفر عندكم. والطبقة الاخيرة ندير l'appareil de quiche تاعي اللي كنت خدمتها ب la crème fraîche، donc نديرها كطبقه اخيره. نعاود ندخلهم le four يتنفخوا. نحب نزيد لهم fromage râpé من الفوق، ما فيها باس. نعاودو نولو للتحليه تاعنا. هنا بالنسبة la crème اللي كنت خدمتها ب le flan، هنا بعد ما كانت بردت لي، هنا كنت طلعت معاها la chantilly. بالنسبة la chantilly درت ربع كاس تاع شانتيي مع نص كاس تاع الحليب. Donc مدت لي طلعت la chantilly تاعي وخلطتها مع la crème اللي كنت خدمتها ب le flan، وعاودت طلعتهم مليح ب le batteur حتى نتحصل على كريمة خفيفه. ونجي لهنايا pour le montage تاع les verrines تاوعي. Donc بالنسبة للطبقة الاولى، هنا كنت حكمت biscuit boudoir تاعي، شمختو في الحليب، درتو كطبقه الاولى. بالنسبة للطبقة الثانية كنت درت les fraises اللي كنت درت لكم السكر وخليتهم de côté. ومن بعد كطبقه ثالثة درت la crème اللي كنت خدمتها بال flan، ومن بعد زدت درت طبقه تاع les fraises، زدت طبقه تاع بسكوي، ومن بعد زدت طبقه تاع la crème. Donc لهنا بالنسبة للتزيين كل واحد حر وكل واحد كيفاش يحب يبدع في les verrines تاوعو. بالنسبة لهذه التحلية يا البنات تجي بزاف بنينه، تجي خفيفة منعشه، نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. البنات، اذا كنتوا وصلتوا حتى لهنا في la vidéo، نقول لكم حبسوا دقيقه، اعطوني شوية من وقتكم، ديروا لي un j'aime هكا باش تشجعوني وندير لكم plus de vidéos، وخلوا لي لتحت un commentaire، اعطوني رايكم فيه بصراحة في la vidéo. Donc راني نستنى فيكم لتحت في les commentaires، وحنرجع لكل واحد فيكم يخلي لي un commentaire. هاي التحلية تاعنا بعد ما كملتها وبعد ما كملت التزيين تاعها، كيما راكم تشوفوا تحلية بزاف بنينه، نتمنى ان شاء الله تجربوها. بعد ما كملت التحلية تاعي رحت le deuxième plat اللي كان عبارة عن طاجين زيتون. Donc dans une marmite درت ملعقة تاع السمن، درت شوية تاع الزيت، حكمت le morceau تاع اللحم اللي عندي، donc قليته مليح باش يطلق لي كامل les saveurs تاعو في ليدام. Donc بعد ما تقلى لي مليح اللحم تاعي، نجي لهنايا نزيد البصل. هنا بالنسبة للبصل درت حبه تاع بصل moyenne، ماشي كبيرة بزاف وماشي صغيره، donc سكرفشتها في الرقيق، ما سكرفشتهاش حتى تولي لي ما، donc سكرفشتها غير في الرقيق هكا باش تقعد تخرج لي كامل les saveurs تاعها. Donc قليت مليح البصل مع طرف اللحم اللي عندي، قليت مليح البصل. بعد ما تقلى لي البصل تاعي مليح زدت les champignons. هنا بالنسبة les champignons باش ما يجوكمش كي البلاستيك، ال goût تاعهم كي البلاستيك وما يجوش بنان، donc ما عليكم غير تقلوهم. Donc une fois تقلوهم مليح يمدوا لكم un goût vraiment، يجوا بنان، يجوا هايلين ويجوا طرايه. Donc بعد ما قليت مليح les champignons تاعي بديت نزيد في les épices. هنا بالنسبة les épices واش درت؟ درت فلفل العكري حلو، درت فلفل شوية برك تاع فلفل الكحل، درت كمون، ودرت قزبر مرحي اللي حيمد لنا بزاف بنا بزاف هايلة في طاجين زيتون تاعنا. درت ملعقة صغيرة تاع طماطم مصبره، وزدت ملعقة صغيرة على راس المغرفه برك تاع الهريسه، وسكرفشت لهنايا حبيبه تاع طوماطيش. وحطيتها من الفوق بلا ما ننساو الملح، وخليت le tout يتقلى مليح ويتجمر قبل ما نروح للتمراق. هنايا زدت ضفت la carotte اللي كنت قطعتها كما راكم تشوفوا دائريه، وزدت الزيتون تاعي. هنا بالنسبة للزيتون غليته، هنا j'ai pas l'habitude نغليه، مانيش موالفه نغليه، donc موالفه نحطو في un récipient ونبدلو الماء deux fois trois fois، الملوحيه هذيك تاعو كامل تنقصلو. هنا كنت شوية برك pressée، donc غليتو. بعد ما تقلى لي مليح زروديه تاعي وتقلى مع الزيتون مع اللحم تاعي، نجي لهنايا للتمراق. donc مرقت بالماء سخون وخليت طاجين زيتون تاعي يطيب لي في غرضو حتى يطيب لي كامل اللحم تاعي. وهنايا ها هو طاجين زيتون تاعو في الشكل تاعو. donc جات la sauce تاعو جات ملبيه، جات هايلة. donc نتمنى ان شاء الله تجربوه، يجي بزاف بنين ويجي présentable. هم les mini quiches اللي كنت درتهم معاكم، donc ها في شكلهم النهائي. هنا بعد ما درت l'appareil à quiche عاود دخلتهم le four من ما يتحمروا لي من الفوقه. تحبوا تزينوهم شوية من الفوقه ب fromage râpé، تقدروا تزيدوا لهم. donc تزيين على كل واحد والاختيارات تاعو. يجوا بزاف بنان هذوما les quiches ويجوا خفاف، تقدروا ديروهم في un moule كبير، ديروا une quiche تكون كبيرة، وتقدروا ديروهم des mini quiches، يجوا بزاف بنان وهايلين. donc وصلنا la fin تاع la vidéo. في الاخير ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساوش تخلوا لي un j'aime، un like، وتخلوا لي un commentaire، وتشتركوا في القناة اللي ماهيش مشتركة. وما عليا غير نقول لكم صحة فطوركم، سلام.